السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إخواني الكرام. اليوم في هذا الفيديو نحاول نشوفوا يعني لا كورب دو برودكسيون بالنسبة للموديل ديال بلانيفيكاسيون دو شونتي. دونك قبل ما نبدا هذا الفيديو هذا، المهم هذا الفيديو هذا حسب المتطلبات ديال الاخوان ديالنا اللي هما كيصيفطوا لي دي ميساج باش ندير دي فيديو على لا كورب دو برودكسيون. المهم نتمنى اي واحد بغى يعني شي حاجه على الشروحات ديال لا كورب باش يحطها لي في الكومونتير. فريمون اي واحد دخل هاد لا فيديو كون على يقين بانك غتفهم سيغ سيغتان ان شاء الله الا تبعتي معايا. دونك ما تنساوش تموتيفيونا بلي موتيفاسيون ديالكم بيان سور باش هكا نخدمو. دونك الصات من الاخر بغيتك باش تشجعنا بدي لايك لايك يعني وقوم بالاشتراك في القناه ديما باش يوصلك الجديد، وقوم بتفعيل الجرس باش من نحط انا لا فيديو لا سويت ديال لا فيديو باش تجيك لي نوتيفيكاسيون. فريمون الصات من الاخر بغيتك باش تشترك في القناه وتبارطاجي للتشجيع فقط، ما غادي تخسر والو. القناه الاخوان هي ديالكم ماشي ديالي انايا، ماشي انا اللي كنستافد فيها، فريمون ديالكم نتوما اللي كتستافدوا فيها. دونك غنبداو على بركه الله لا فيديو ديالنا بلا ما نطول عليكم. فريمون دي فيديو اللي كنديرهم على اساس المتطلبات ديال الاخوان ديالنا. دونك اي واحد دخل هذا لا فيديو هذا ما ينساش يعني يشجعنا بالموتيفاسيون ديالو، لايك ان بون كومونتير وقوم بالاشتراك وبارطاجي مع لي زامي ديالو. دونك كيما قلت لكم البلانيفيكاسيون دو شونتي هنايا غنديرو لا كورب دو برودكسيون. اوكي الوغ تبع معايا مزيان. غنعطيكم يعني داكشي اللي كتحتاجو باش دير لا كورب ديالك دو برودكسيون تو سامبلومون. يعني شنو كتحتاج باش دير لا كورب دو برودكسيون ديالك بوين فينال من الاخر. هاد لي زيتاب هادو اللي كتبت دابا انايا في الطابلو هما اللي كتحتاج باش دير كلشي لا كورب ديالك دو ا زد بوين فينال. دونك بالنسبه لا كورب دو برودكسيون عندنا في الاول يعني لا كادونس. ملي نبغيو يعني نقلبوا على لا كادونس، قلنا لا كادونس انتيغال نومبر دي زيليمون على لا دوري. وعندنا عاوتاني لا دوري دو فابريكاسيون هي الكونتيتي على الكادونس. يعني هادو خصك تحفظهم ضروري، خصك تحفظهم. لا كادونس انتيغال نومبر دي زيليمون على لا دوري، ولا دوري دو فابريكاسيون انتيغال الكونتيتي على لا كادونس. الوغ بالنسبه للجوج ديال لي كان اللي كاينين في سميتو في لاكورب ديالنا، كاين البروميير كا اللي هو ملي كيكون لا كادونس دو فابريكاسيون لا كادونس دو فابريكاسيون اللي هو البروميير كا باردون. لا كادونس دو فابريكاسيون هو صغر من لا كادونس دو بونس. كتستعمل هاد جوج علاقات هادو، يعني كدير فان دو فابريكاسيون إيتيغالا فان دو بوز ناقص سيشاج موان زان. يعني ملي يكون عندك لاكادونس، اول حاجه نتايا كتشوف واش لاكادونس دو فابريكاسيون هو كبر من لاكادونس دو بوز ولا صغر من لاكادونس. الا كان كبر، الا كان لاكادونس دو فابريكاسيون صغر من لاكادونس دو بوز، راه تو سامبلومون كتستعمل هاد جوج علاقات. الا كان العكس كتستعمل عاوتاني هاد العلاقات هادو. الا كان لاكادونس مثلا ناخدو لو بروميير كا اللي قلنا، ناخدو لا كادونس دو فابريكاسيون صغر من لا كادونس دو بوز. يعني كتقارنهم. الا كان الكادونس دو فابريكاسيون صغر من لا كادونس دو بوز، كدير الا بغيتي دير فان دو فابريكاسيون راه كيتيغالا فان دو بوز ناقص سيشاج موان زان. ولا والديبي عاوتاني دو فابريكاسيون، الديبي دو فابريكاسيون راه يتيغال فان دو فابريكاسيون بلس 1 موان لا دوري دو فابريكاسيون. اما الا كان لا دوزيام دو كان اللي هو لا كادونس دو فابريكاسيون سوبيريور على كادونس دو بوز، راه هو لو دوزيام كا اللي كناخدو début de fabrication est égal à début de pose ناقص séchage moins 1. alors le début de fabrication, début de pose ناقص séchage moins 1. اوكي هنايا درنا fin de pose، هنايا début de pose ناقص séchage moins 1. وهنا عاوتاني fin de fabrication هو début de fabrication اللي حسبناه هنايا ناقص moins 1 زائد la durée de fabrication. alors بالنسبه لا durée de fabrication، لا دوري دو فابريكاسيون يعني راه كتكون عندك
ودابا غنمشيو لا كورب، يعني غنمشيو لا كورب دو ستوك. الوغ ملي كنمشيو لا كورب دو ستوك عاوتاني عندنا اس 1 est égal à début de pose moins début de stock fois la cadence de fabrication. الوغ début de pose راه ديجا كيكون عندك يعني حسبتيه، début de pose راه كيكون حسبتيه، و début de stock راه كيكون عندك. الوغ بالنسبه للديبي دو بوز دو ستوك باردون راه هو début de fabrication plus 1 فوا لا كادونس دو فابريكاسيون. هادو كيكونوا عندك معلومات كاملين باش يعني باش دير ستوك ديالك. الوغ من بعد ما كتحسب يعني لي كادونس دو فابريكاسيون ابخي راه يعني كتحتاجهم في ستوك ديالك باش دير لا كورب دو ستوك ديالك. الوغ عندنا اس 2 est égal à اس 1 moins fin de fabrication plus 1 moins début de pose fois la cadence de pose ناقص la cadence de fabrication. الوغ بالنسبة ل S3 est égal à S2 زائد la cadence de fabrication ناقص la cadence de pose. Alors بالنسبة la durée est égal à fin début moins plus 1 وهنايا la fin est égal à début plus la durée moins 1. دونك نتمنى يعني هاد الشيء يعني هاد الخلاصة اللي عطيتكم دابا باش يمكن لك باش دير لا كورب دو برودكسيون دو A à Z. دونك حاولوا تتبعوا معايا نديروا واحد بسيت اكزرسيس نابليكيو عليه هادشي دابا اللي درنا، ونتمنى فريمون غتكون يعني غتكون خارج من هنايا فاهم 100% سيور اي سيغتان ان شاء الله الا تبعتي معايا. دونك ما تمشيو فين دابا غنابليكيو واحد ليكزرسيس. هانتوما كيما كتشوفوا الوغ درنا واحد ليكزرسيس تري سامبل. دابا هنايا عندي في ليكزرسيس غنحاولوا نقراو هاد ليكزرسيس. représente les courbes de production pour les 3 cas suivants. Alors il y a 3 des cas les cadences de fabrication 5 unités par jour, كاين عاوتاني le deuxième cas اللي هو 10 unités par jour, كاين le troisième cas اللي هو 15 unités par jour. alors في الاول غنحاولوا ناخذوا le premier cas اللي هو 5 unités par jour. on prend ce cas là. OK, la réalisation de 90 poutres en béton armé, la cadence de pose est de 10 unités par jour, يعني 10 unités par jour. alors la pose de panneaux commençait le jour 25 matin. Le délai de durcissement de béton avant démoulage et de stock est de 1 jour. Le délai de stock pour la dolention d'un résistance de béton avant le pose de 3 jours séchage. alors 3 jours séchage à 3 jours كتسمى séchage à 3 jours كتسمى séchage. OK, alors في الاول ملي درنا اول حاجه غنديروها يعني غنشوفوا يعني لي تيب اللي شفنا حيت نبغيو نديروا لا كورب ديالنا. يعني نشوفوا اول حاجه لا كادونس واش هو لا كادونس دو فابريكاسيون باردون هو كبر من لا كادونس دو بوز او بيان لا كادونس دو بوز اللي هو كبر من لا كادونس دو فابريكاسيون. الوغ هنايا لا كادونس عندنا لا كادونس دو فابريكاسيون est égal à 5 unités par jour. فين هو لا كادونس دو بوز؟ الوغ عندنا لا كادونس دو بوز est égal à 10 unités par jour. الوغ شكون اللي كبر؟ هنايا عندنا 10 unités par jour la cadence de pose, وهنايا عندنا في la cadence de fabrication 5 unités par jour 5 unités par jour. donc la cadence de pose supérieure à la cadence de fabrication. يعني حنايا la cadence de pose كبر supérieure à la cadence de fabrication. la cadence de pose supérieure à la cadence de fabrication يعني في le premier cas. اوكي، يعني في لي بريمير كا غنخدموا يعني العلاقات اللي عطيتكم في الاول، يعني فان دو فابريكاسيون انتيغال فان دو بوز ناقص سيساج موان 1 و ديبي دو فابريكاسيون فان دو فابريكاسيون بلس 1 موان لا ديوري دو فابريكاسيون. داكشي اللي غنطبقوه هنايا. الوغ غنبداو في لا كورب دو بوز. الوغ بالنسبه لا كورب دو بوز ديما غنحطو هنايا ديبي لا ديوري فان. عاد نبقى نجاوبو مثلا début de la pause. alors début de la pause هنا يعطيونا le début de la pause فين هو
الوغ الديبي دو لا بوز هو هذا 25. الوغ الديبي دو لا بوز هو هذا. الوغ لو بوز دي بانو كومونسي لو جور 25 ماتان، يعني الديبي ديالنا هو 25. الوغ لا دوغي راه ديجا عطيتكم العلاقه، هي الكونتيتي على لا كادونس. الوغ عندي الكونتيتي هنايا ديال 90 بوتر فين هي رياليزاسيون دي 90 بوتر اون بيتون ارمي، يعني الكونتيتي هي 90 بوتر على لا كادونس. الوغ بالنسبه لا كادونس دو بوز هي 10 جور، 10 يونيتي بار جور باردون، اللي كتعطينا ابليكاسيون نيميريك كتعطينا جي 9. الوغ اللي كتعطينا 9. الوغ غنمشيو للفان. الوغ الفان غنمشيو للفان. الوغ بالنسبه للفان fin de pause pardon, fin de pause est égal à début زائد la durée moins 1. الفان de pause هو الديبي زائد la durée، يعني الديبي هذا الديبي هذا زائد la durée، يعني الديبي زائد la durée moins 1. الوغ درنا الديبي اللي هو 25 زائد la durée اللي هو 9 moins 1 est égal à 33. الوغ نتمنى تكون الفكره مفهومه. Alors غنمشيو لا كورب لا دوزيام دي شوز، غنمشيو لا كورب دو فابريكاسيون. alors بالنسبه لا كورب دو فابريكاسيون عندنا يعني الفان ايتيغالا. alors ديما هنايا علاش بديت في الفان هنايا، حيت نورمالمون في الديبي هنايا في الديبي غنحتاج هاد الفان هادي. اوكي هنايا في هاد الديبي ميمكنش نبدا فيها حيت غنحتاج هاد الفان دو فابريكاسيون اللي هي هادي فان دو فابريكاسيون. الوغ خدمتها هنايا، داكشي علاش بديت في الفان. الوغ بالنسبه للفان ايتيغالا فان دو بوز ناقص سيشاج موان 1. في الفان دو فابريكاسيون ايتيغالا فان دو بوز ناقص سيشاج موان 1. الوغ اللي هو 33 ناقص 3 ناقص 1. بالنسبه للفان دو فابريكاسيون فين هو فان دو فابريكاسيون هو هذا اللي حسبت هنايا فان دو بوز باردون. هنايا راه فان دو بوز اللي هو حسبتو هنايا هو 33 ناقص السيشاج راه قلت لكم 3 جور. لو بيتون افون لو بوز اي دو 3 جور السيشاج اللي هو 3. الوغ موان 1 ابليكاسيون نيميريك عطات ليا 29. اوكي غنمشيو لا دوغي كيما عرفتو راه يعني ديما الكونتيتي على لا كادونس. الوغ الكونتيتي عندي 90 بوتر على لا كادونس دو فابريكاسيون. الوغ لا كادونس دو فابريكاسيون هو 9 يونيتي بار جور اللي هي 5. الوغ ابليكاسيون نيميريك كتعطي ليا 18. الوغ بالنسبه للديبي كنحتاج الفان دو فابريكاسيون اللي حسبتها هنايا، اللي عطاتني 29 زائد 1 يعني 29 يعني فان دو فابريكاسيون اللي هي هذه في الاول اللي لقيتها 29 بلس 1 ناقص لا دوغي دو فابريكاسيون. الوغ بالنسبه لا دوغي دو فابريكاسيون اللي هي 18. الوغ ابليكاسيون نيميريك لقيتها 12. الوغ ابليكاسيون نيميريك لقيتها 12. اوكي لقيتها 12. بالنسبه غنمشيو دابا لا كورب دو ستوك. الوغ بالنسبه لا كورب دو ستوك عطيتكم يعني العلاقات اللي غنطبقوهم هنايا. الوغ بالنسبه ل S1 ايتيغالا ديبي دو بوز موان ديبي دو ستوك فوا لا كادونس دو فابريكاسيون. الوغ ديبي دو بوز فين هو الديبي دو بوز؟ عندنا الديبي دو بوز هو هذا اللي حسبناه في الاول لا كورب دو بوز اللي هو هذا الديبي دو بوز ياك ناقص الديبي دو ستوك. الوغ بالنسبه للديبي دو ستوك ياك بالنسبه للديبي دو ستوك راه هو بالنسبه للديبي دو ستوك هو ديبي دو فابريكاسيون بلس 1. الوغ بالنسبه للديبي دو ستوك هو ديبي دو فابريكاسيون بلس 1 الوغ فين هو الديبي دو فابريكاسيون؟ هو الديبي دو فابريكاسيون يعني بالنسبه لهاد الديبي دو ستوك راه الديبي دو فابريكاسيون بلس 1 يعني الديبي دو فابريكاسيون عطاتنا 12 بلس 1 اللي هي 13. ها هي 12 اللي هي الديبي دو فابريكاسيون بلس 1. الوغ فوا لا كادونس دو فابريكاسيون. بالنسبه لا كادونس دو فابريكاسيون ها هي لا كادونس دو فابريكاسيون ايتيغال 5 يونيتي بار جور ضربتها فوا لا كادونس. الوغ هنايا غير بقى تستعمل العلاقات، طبق العلاقات ما تغلط في حتى شي حاجه.
عطات لي هنايا 60 بوتر. الوغ بالنسبه لا دوزيام كان اللي هو S2 est égal à S1 moins fin de fabrication plus 1 moins la début de pose fois la cadence de pose moins la cadence de fabrication. Alors S1 اللي هي 60 بوتر اللي هي حطيتها هنايا. fin de fabrication fin de fabrication اللي هو 29 اللي حطيتها هنايا plus 1 moins début de pose. Alors début de pose ها هو début de pose 25 حطيتها هنايا fois la cadence de pose. فين هو la cadence de pose؟ ها هو la cadence de pose اللي هو 10 unités par jour ناقص la cadence de fabrication اللي هو 5 unités par jour. صافي كدير ابليكاسيون نيميريك كتعطيك 35 بوتر 35 بوتر. الوغ بالنسبه لا تروازيام اللي هي S3 est égal à يعني ديما S1 كتحسبها بهاد العلاقه هادي يعني ديبي دو بوز موان ديبي دو ستوك فوا لا كادونس دو فابريكاسيون. مي لا دوزيام S2 est égal à S1 اللي هي هادي est égal à S1 moins fin de fabrication plus 1 ناقص ديبي دو بوز فوا لا كادونس دو بوز moins la cadence de fabrication. بالنسبه ل S3 يعني اللي قبل منها اللي هي S2 est égal à S3 est égal à S2 زائد la cadence de fabrication moins la cadence de pose. alors عندي S2 لقيتها 35 بوتر اللي هي هادي plus la cadence de fabrication فين هي la cadence de fabrication 5 unités par jour ناقص دي la cadence de pose اللي هي 10 unités par jour ها هي 10 unités par jour 5 يعني كدير ابليكاسيون نيميريك كتعطيك 30 بوتر. الوغ نتمنى يعني ان الاعجاب ديالكم بهذا الفيديو هذا. حاولنا باش نديرو يعني لا كور دو بوز حاولنا نطبقوا العلاقات. بالنسبه للديبي راه قالوا لنا هنايا بان كومونسمون لو بوز لا بوز دو بانو كومونسي لو جور 25 ماتان. ها هو الديبي دو بوز ها هو يعني لو بوز دو بانو كومونسي ها هو حطيتو هنايا. بالنسبه لا دوغي كتعطينا ديما كونتيتي على الكادونس اللي هي عندي في الكونتيتي 90 بوتر على لا كادونس. الوغ لا كادونس دو بوز اللي هي 10 يونيتي بار جور عطات ليا 9. الوغ الفان هي ديبي بلس لا دوغي موان 1. داكشي اللي درت هنا درت ابليكاسيون نيميريك عطات ليا 33. الوغ بالنسبه حاولنا باش نحسبوا لا كورب دو فابريكاسيون. الوغ بالنسبه علاش بديت هنايا في الفان علاش ما بديتش بالديبي علاش هنايا ما بديتش بالديبي حيت انا غنحتاج في الديبي غنحتاج هاد الفان هادي حيت هنايا في الفان بديت في الفان وما بديتش بالديبي حيت الديبي غنحتاج فان فابريكاسيون اللي هي هادي. داكشي علاش قلبتهم يعني بديت في الفان عاد وصلت للديبي. الو حاولت هنايا حسبت الفان لقيتها 29 يعني فان دو بوز ناقص سيتاج موان 1. الوغ ديجا عندي فان دو بوز اللي هو 33 الوغ موان سيتاج اللي هو 3 جور موان 1 عطات ليا 29. بالنسبه لا ديوري ديما راه الكونتيتي على الكادونس. الوغ عندي 90 على 5 الوغ 90 هي الكونتيتي دي بوتر. الوغ لا كادونس دو فابريكاسيون هي 5 يونيتي بار جور et عطات ليا 18. الوغ بالنسبه للديبي غندير فان دو فابريكاسيون اللي هي هادي بلس 1 زائد لا دوغي دو فابريكاسيون اللي هي هادي لا دوغي دو فابريكاسيون عطات ليا 12. الوغ بالنسبه لا كورب دو ستوك راه كنطبق يعني هاد العلاقات هادو اللي درت لكم دابا. نتمنى يعني الاعجاب ديالكم. لا سويت ان شاء الله لا سويت نتمنى فريمون الا كنتي استفدتوا من هذا الفيديو ما تخرجش بلا ما دير ان بتيت لايك. فريمون نتوما اللي كتستافدوا في هذا لي فيديو اللي كندير فريمون كنستحق التشجيع ديالكم لي موتيفاسيون ديالكم باش كنخدم. نتمنى كلشي يشجعنا بلي موتيفاسيون ديالكم. ان بتيت لايك ما تخسر والو و دير لي ان بون كومونتير علاش بغيتو نديرو لي فيديو حطوه ليا في لي كومونتير. ونتمنى يعني اللي مازال ما مشتركش في القناه بيان سور باش يقوم بالاشتراك في القناه من اجل التشجيع ولكي تعم الفائده. وما تنساش تفعل الجرس ملي دير الاشتراك ديالك ملي تسجل الاشتراك ديالك باش يجيوك لي نوتيفيكاسيون ملي نحط لا سويت ديال لي فيديو ان شاء الله.
نتمنى اي واحد خصاتو شي حاجه يحطها لي في الكومونتير وانا غنجاوبو ان شاء الله قدر المستطاع. فريمون ما تنساوش تشجعونا وتبارطاجيو لو ماكسيموم الفيديو. فريمون الا كنتي استفدتي ما تخرجش قبل ما دير ان بتيت لايك ودير ان بون كومونتير او abonnez-vous pour recevoir une nouvelle information, يعني soit على la courbe de en généralement en BTP يعني pour recevoir des autres informations sur la formation BTP ou bien يعني بحال هادشي ديال planification de chantier, le béton armé ainsi de suite. دونك من هنايا حتى لا فيديو الجاي ان شاء الله. تسناو يعني راه خدمنا البروميير كان اللي هو 5 يونيتي بار جور، مازلنا يعني جوج ديال لي كا غنخدموهم. تسناو يعني لا سويت ديال هاد لا فيديو. دونك من هنايا حتى لا فيديو الجاي ان شاء الله. نقول لكم تهلاو لي فراسكم. كان معكم مستر سفيان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.